من خارج الشارع العراقي او مو من رحم المعاناة، هذا مصيره. قصي السهيل، هذا قصي السهيل. اي مرشح من الاحزاب هذا مصيره. السوداني، قصي السهيل، اي واحد مو من الشارع العراقي هذا مصيره. يا قصي السهيل.